بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. النهاردة هيكون أول فيديو ريكون أو لايف هاكينج هنطبق فيه عملي على اللي احنا اتعلمناه في ثغرة ال XSS، وهنشوف إيه هي الميثودولوجي أو المنهجية أو الخطوات اللي انت بتتبعها وانت بتهنت على بروجرام معين، وازاي تقدر تجمع عنه معلومات، وهنشوف ايه هي الأدوات اللي بنستخدمها عشان نجمع عنه المعلومات، وايه اللي المفروض بنعمله بعد ما نجمع المعلومات دي. استهدافنا النهاردة هيكون لثغرة ال XSS، فالمعلومات اللي احنا هنجمعها هنشوف ازاي بنستغلها عشان نكتشف ثغرة ال XSS. لكن انت المعلومات اللي احنا هنجمعها دي انت تقدر من خلالها تكتشف بيها ثغرات تانية، ولكن انا اللي هركز عليها هي ثغرة ال XSS لان هي دي اللي احنا شرحناها في الكورس لحد دلوقتي، فهي دي اللي احنا هنستهدفها. وإن شاء الله بعد ما نشرح باقي الثغرات بعد كل ثغرة منهم هنعمل عليها برضو لايف هاكينج ونشوف ازاي نقدر نستهدفها. أول حاجة هنعملها دلوقتي هنتعرف على موقع هاكر وان، واللي من خلاله هنختار البروجرام بتاعنا اللي احنا هنهنت عليه، لأن ما ينفعش إن انت تروح تهنت على أي موقع كده من دماغك، لازم يكون الموقع ده بيسمح لك إن انت تكتشف فيه ثغرات. فيلا بينا على موقع هاكر وان ونشوف ازاي بنختار البروجرام اللي هنشتغل عليه. في واجهة موقع هاكر وان اللي هنختار من خلاله التارجت اللي هنشتغل عليه، فهنيجي هنا ونضغط على لوجن بالشكل ده. ولو انت عندك حساب على الموقع هتبدأ ان انت تعمل تسجيل دخول، لكن لو ما عندكش حساب هتيجي وتضغط على الكلمة دي بالشكل ده وهتختار ايام هاكر. وانا دلوقتي هسجل بايميل وهمي عشان اوريكم ازاي بنسجل. وبكده سجلنا في الموقع، فهاجي دلوقتي واعمل تسجيل دخول بالايميل اللي احنا انشأناه. وهنا هو بيعمل استطلاع كده، عايز يعرف انت ايه مستواك بالظبط في اكتشاف الثغرات، فاحنا ممكن نتخطى النقطة دي. وبعد ما عملنا كده تسجيل دخول، هي دي واجهة الموقع. فأنا دلوقتي طبعا مش هشرح كل حاجة في الموقع لأن دي هيكون ليها فيديو منفصل أشرح فيه كل حاجة بالتفصيل داخل الموقع ده، ولكن أنا دلوقتي هشرح بس المهم واللي احنا هنستخدمه حاليا. عشان تختار البروجرام أو التارجت اللي انت هتشتغل عليه، فهتيجي كده على الشمال وهتضغط على دايركتوري، الخانة اللي على الشمال هنا دي. ومن هنا دي البروجرامز اللي متاحة ان انت تهنت عليها ومتاحة ان انت تكتشف فيها ثغرات. طيب البروجرامز بتنقسم لقسمين، الفي دي بي وفي منها البي بي بي. بالنسبة للفي دي بي بتكون بروجرامز مجانية، ولو اكتشفت فيها ثغرات مش بتاخد عليها باونتي. لكن بالنسبة للبي بي بي لو اكتشفت فيها ثغرات بتاخد عليها باونتي. وكبداية انت ممكن ان انت تبدأ بالفي دي بي اللي هي البروجرامز اللي مش بتدفع مقابل اكتشاف الثغرات، لان المنافسة فيها بتكون اقل بكتير مقارنة بالبروجرامز اللي بتدفع فلوس. وغير كده انت لما بتكتشف ثغرات في البروجرامز المجانية دي بتبدأ ان انت ينزل لك نقاط على الحساب بتاعك، وبتبدأ ان انت يتبعت لك invitations او دعوات لان انت تكتشف ثغرات في البرايفت بروجرام او البروجرامز الخاصة اللي مش بتظهر لكل الناس، هي بتظهر لبعض الناس عن طريق دعوات. ودي طبعا بيكون فرصة انك تكتشف فيها ثغرات تاخد مقابلها فلوس بتكون اعلى، لانها مش بتكون عامة ومش بيكون كل الهاكرز شايفينها داخل المنصة. طيب خلونا دلوقتي نختار بروجرام منهم ونشوف ايه اللي احنا المفروض نركز عليه. هنا في الخانة اللي على اليمين هيقول لك لو لقيت ثغرة السيفيريتي بتاعها أو الخطورة بتاعتها لو منخفضة هتاخد من 100 ل 600 دولار، لو ميديم هتاخد من 300 ل 4000، وهكذا طبعا بتعلى على حسب خطورة الثغرة. طبعا انت هنا في حاجات مهمة لازم ان انت تركز عليها، زي مثلا السكوب وزي الحاجات اللي هي اوت اوف سكوب اللي ما ينفعش ان انت تهنت عليها، وزي كمان عدد الريكوستات اللي مسموحة ليك وانت بتهنت على البروجرام ده. لو جينا لاحظنا هنا هو بيقول لك ان الثغرات دي اوت اوف سكوب،
يعني لو لقيت أي ثغرة من الثغرات دي ما تبلغهاش عشان مش هتتقبل. وعموما انت الصفحة دي المفروض ان هي تفضل مفتوحة معاك طول ما انت بتهنت على البروجرام، عشان اكيد مش هتحفظ كل ده، فبالتالي انت هترجع للبروجرام كل شوية عشان تتأكد من حاجة معينة. طيب بعد ما تاخد نظرة سريعة كده على البروجرام وتقرا فيه وتعرف اللي مسموح ليك واللي مش مسموح ليك، هاجي دلوقتي في الصفحة وهضغط على كنترول اف عشان هبحث عن حاجة معينة وهكتب requests. لو لاحظنا هنا كده هنلاقيه بيقول لك ان انت مسموح لك انك تبعت 500 ريكوست في الثانية وما تتخطاش ال 500 ريكوست عشان ما تعملش مشكلة في البروجرام وانت شغال عليه. طيب وفي كمان بروجرامز مش بتكون محددة ليك انت المفروض تبعت كام ريكوست في الثانية، فبالتالي انت بتبدأ تشتغل على البروجرام بعدد معين وتشوف لو في واف هيعمل لك بلوك بعد عدد معين من الريكوستات. وكمان بتشوف حجم البروجرام اللي انت شغال عليه ده، لو بروجرام كبير فبالتالي بيستحمل عدد الريكوستات الكبيرة، غير لو بروجرام صغير هتكون عدد الريكوستات أقل. طيب نيجي بقى لحاجة تاني من أهم الحاجات اللي المفروض تركز عليها طبعا وانت بتهنت على بروجرام معين، وهي السكوب. فهنيجي كده على الشمال وهنضغط على خانة السكوب، ومن هنا هتشوف الحاجات اللي مسموح ليك ان انت تهنت عليها والحاجات اللي مش مسموح ليك انك تهنت عليها. طيب من اهم وافضل الحاجات اللي انت تركز عليها في البداية هي الوايلد كارد. يعني ايه الوايلد كارد؟ لو جينا كده نزلنا تحت هنلاقي ان في حاجة هنا اسمها وايلد كارد، وهنا على الشمال بيقول لك الموقع او الدومين اللي انت تشتغل عليه، وهنا قبلها استريك دوت، يعني اي سب دومين تحت الدومين ده تقدر ان انت تهنت عليه وتكتشف فيه ثغرات، ولو اكتشفت ثغرات هتاخد عليها فلوس. فاحنا اللي علينا ان احنا بناخد الدومين ده ونبدأ نجمع كل السب دومينز اللي تحتيه. كل ما كان السكوب اكبر كل ما كانت فرصتك انك تلاقي ثغرة اكبر. في التارجت ده هو مش حاطط لك هنا الاوت اوف سكوب، ده معناه ان كل حاجة جوه السكوب، ولكن في منها اللي بفلوس وفي منها اللي مش بيدفع عليها باونتي. لو في اي حاجة خارج السكوب هتلاقي هنا بدل كلمة ان سكوب دي هتلاقي مكتوب مكانها اوت اوف سكوب. بالنسبة للتارجت اللي احنا هنشتغل عليه، انا في تارجت معين هشتغل عليه وهو شوبيفاي. لو جينا بحثنا عنها هنا هنلاقي هنا بيقول لنا ان هو بيدفع من 500 ل 200 الف على حسب خطورة الثغرة. فنيجي كده ندخل على الموقع ونشوف السكوب، وزي ما قلنا بنبدأ ان احنا نشوف السكوب هنا ونشوف الحاجات المهمة اللي ذكرناها من شوية، زي مثلا الحاجات اللي هي اوت اوف سكوب او الثغرات اللي انت لو لقيتها ما تبلغهاش او حتى ما تستهدفهاش، وعدد الريكوستات وحاجات زي كده. ولكن هنا في شوبيفاي هو مش محدد لك عدد الريكوستات في الثانية، لكن طبعا يعني شوبيفاي موقع كبير فيقدر يستحمل عدد الريكوستات الكبيرة. ولكن خلي بالك من الواف عشان ما يعملكش بلوك، فابدأ ان انت جرب عدد ريكوستات معينة وشوف الواف هيلقطك ولا لأ، وبعدين حدد عدد الريكوستات اللي هتشتغل بيها. فخلينا نروح مباشرة على السكوب. وهنا بقى لو جينا نزلنا كده تحت هتلاقي هنا بيقول لك اوت اوف سكوب. دي كلها حاجات اوت اوف سكوب ما ينفعش ان انت تشتغل عليها، زي اكاديمي دوت شوبيفاي وزي سي دي ان دوت شوبيفاي، والحاجات دي كلها ممنوع ان انت تهنت عليها. فاحنا زي ما قلنا بيهمنا في البداية الوايلد كارد، الحاجات اللي زي كده والحاجات اللي زي كده. فهنيجي احنا هنشتغل على الشوبيفاي اللي هو اي حاجة دوت شوبيفاي متاح ان احنا نهنت عليها وهناخد عليها باونتي. كده احنا اخترنا التارجت اللي احنا هنشتغل عليه، وزي ما قلت لينا فيديو كامل ان شاء الله هشرح فيه موقع هاكرون بالتفصيل، عشان انا عارف ان انت ممكن يكون لسه في اسئلة في دماغك وحاجات محتاج تعرفها عن الموقع. فان شاء الله هخصص فيديو مخصوص لهاكر وان. هنروح بقى للخطوة اللي بعد كده، وهي لو انت مش بتحب تستخدم الكالي لينكس، وانا مش برجح حاجة زي كده لان نظام الكالي لينكس في المجال ده مهم جدا ما ينفعش ان انت تستغنى عنه. لكن فلنفترض ان انت بتحب تشتغل على الويندوز، فدلوقتي احنا اللي هنعمله ان احنا هنثبت الكالي من غير نظام وهمي على الويندوز. بمعنى ان انت هيكون معاك شاشة تيرمينال تشتغل بيها على كالي وانت شغال على الويندوز. ميزتها انها بتكون خفيفة ومش بتستهلك موارد كبيرة من النظام. طيب عشان تثبتها اول حاجة هتيجي هنا في خانة البحث وهتكتب turn windows features on or off، وهتضغط عليها بالشكل ده. وفي بعض الخيارات هنا لازم ان انت تفعلها. اول حاجة هتفعلها هي الهايبر في،
وكمان هتنزل تحت وهتعلم على Windows Subsystem for Linux، دي برضو لو مش متعلم عليها هتعلم عليها، وهتعلم كمان على Virtual Machine Platform لو مش متعلم عليها برضو هتعلم عليها. بعدين هتضغط هنا على اوكي وهيحمل معاك شوية كده، وبعدين هيطلب منك تعمل ريستارت وهترجع تاني. ودلوقتي في خطوة مهمة لازم ان انت تعملها عشان ما يقابلكش مشاكل في التثبيت. هتيجي هنا في خانة البحث وهتبحث هنا على الباور شيل، هتلاقيه بالشكل ده، تضغط عليه كليك يمين وهتفتحه run as administrator بالشكل ده، وهتكتب هنا WSL space dash dash update، اضغط على انتر. هنا هو بيقول لي ان ال WSL محدث لاخر اصدار، فانت لو مش محدث معاك لاخر اصدار هو هيحمل معاك هنا، وبعدين هتعمل ريستارت وهترجع تفتح تاني. ودلوقتي بقى هنيجي للخطوة اللي هنثبت فيها الكالي لينكس. هنيجي هنا في خانة البحث وهنكتب مايكروسوفت ستور، وهنبحث هنا على كالي لينكس وهنختار الكالي من هنا، وبعدين هنضغط على جيت. وبعد ما يحمل معانا بالشكل ده هنضغط على اوبن وهنسيبه يعمل انستول للكالي. انا مش هكمل باقي خطوة التثبيت دي لان انا مثبته بالفعل على الويندوز هنا. انت كل اللي عليك ان انت هتكمل التثبيت وهتكتب الاسم اللي انت عايز تثبت بيه النسخة، وبعدين هتكتب كمان الباسورد. وبعد ما يتثبت معاك هتيجي تفتحه من هنا كده من الستارت، هتلاقي الكالي هنا بالشكل ده، ممكن تضغط عليه كليك يمين وبين تو ستارت عشان يبقى سهل عليك ان انت تشغله. بعد ما هيفتح معاك هيكون بالشكل ده. انا مغير الشكل بتاع الويندو هنا، ممكن انت تغير الشكل ده لو عايز. هتيجي تضغط هنا وبروبرتيز، ومن هنا ممكن تغير بقى في الشكل هنا الشفافية بتاعت الويندو او الالوان او الخطوط وحاجات زي كده لو عايز تغير في الشكل. وبعدين هتيجي هنا وهتكتب سودو apt dash get update dash باي وهتعمل ابديت. وبعد ما يعمل ابديت برضو هتعمل الامر التاني سودو apt dash get و dist dash upgrade dash y، وهتعمل ابجريد عشان يحدث معاك النظام. بعد ما هتعمل ابديت للنظام وتعمل ابجريد هتكمل معانا بقى باقي الخطوات اللي احنا هننفذها على الكالي لينكس. انا دلوقتي هروح على نظام الكالي وهبدأ ان انا اشرح عليه وهتطبق معايا نفس اللي انا هعمله بالظبط. كمان ثبت عندك أداة البيرب سويت، هتدخل تحملها من الموقع الرسمي بتاعها وهتتثبت عندك في النظام. أنا مثبتها عندي هنا برضو في الويندوز. تمام، دلوقتي دخلت على الكالي لينكس، فهنيجي بقى للخطوة المهمة وهي تثبيت الأدوات اللي احنا هنشتغل عليها. فأنا مسجل كل النودز والأدوات والأوامر اللي احنا هنستخدمها في موقع نوشن. طبعا موقع نوشن غني عن التعريف، هو موقع بيتيح ليك ان انت تسجل كل النودز او الأوامر او ايا كان تدير مشاريعك من خلاله، وبيسهل عليك حاجات كتير جدا. فدلوقتي اول خطوات هنعملها ان احنا هنثبت الأدوات دي وبعدين هنبدأ ان احنا نستخدمها. طبعا الأدوات دي مش كتير خالص، عشان لو انت مفكر ان الأدوات دي كتير، في أدوات أكتر من كده بكتير بيتم استخدامها في الباب هانتنج، لكن احنا هنكتفي بس النهاردة بالأدوات دي. ولو انت عايز تزود عليها تمام، أهم حاجة ان انا هديك الفكرة وانت عايز تزود على الأدوات دي زود عليها براحتك. فهنيجي بقى كده نفتح التيرمينال اللي هنشتغل عليه وهننفذ أول أوامر. هنثبت الأول البايثون 3 عشان هنحتاجه في تثبيت الأدوات. طيب، ملحوظة مهمة، لو أنت حتى مثبت البايثون فعايزك تنفذ الأوامر دي، لأن في حاجة هنا بنثبتها هي الفينف، ودي مش عند كل الناس. طبعا أول حاجة هنعملها هي الأبديت. اتأكد في التيرمينال إن أنت على الدايركتوري اللي هو الهوم بالشكل ده، يعني لو عندك العلامة دي يبقى أنت كده في الهوم، ولو انت مش في الهوم فهتعمل كده سي دي وهتعمل العلامة دي شيفت وحرف الذال من الكيبورد وهتضغط انتر هيوديك على الهوم. طيب، هننفذ اول امر خدنا كوبي وهو الابديت، والخطوة اللي بعد كده
الupgrade. طبعًا في بعض الأوامر اللي بتاخد وقت كبير، فعشان كده أنا هاختصر الوقت ده وهاجري الفيديو فيها حفاظًا على وقتكم ووقت الفيديو. خطوة الupgrade خدت وقت، فدلوقتي خلاص هي خلصت، وهنروح للخطوة اللي بعد كده هي تثبيت الPython 3. لو طلب منك زي الرسالة دي كده إن أنت تعمل sudo apt auto remove، ف هتاخد الcommand ده كده وتكتبه بالشكل ده، نضغط enter وهيمسح الحاجات اللي ما لهاش لازمة اللي النظام مش محتاجها. الخطوة اللي بعد كده هنثبت الweb، هناخد الأمر ده كده copy، هنكتبه هنا بالشكل ده وكده هو ثبت معانا. والأمر اللي بعده هنثبت الvenv، ودلوقتي بقى الأمر ده عشان يعرفك إذا كان البايثون فعلا اتثبت ولا لأ، فهنعمل بايثون 3 فيرجن. لو جاب لك كده الفيرجن يبقى هو كده الفعل اتثبت. نفس الكلام برضو في البيب، برضه هيقول لك الإصدار بتاع الباب، يبقى كده كله تمام. نيجي للخطوة اللي بعد كده وهي تثبيت الجو لانجوج. فبرضه أول حاجة هنعملها قبل تثبيت أي حاجة، تأكد إن أنت عامل أبديت للنظام عشان ما تحصلش أي مشاكل. وهنا رفض إن هو يعمل أبديت، وكانت المشكلة من الإنترنت وأنا حليت المشكلة. فهرجع كده أنفذ الأمر تاني، هضغط على سهم فوق انتر، وبرضه هعمل أبجريد بالشكل ده. ودلوقتي هاحمّل الGo language. تمام. الخطوة اللي بعد كده هنحذف الfolder بتاع Go لو كان عندك، خلّي بالك الأدوات اللي داخل الfolder بتاع Go هتتمسح. وبعدين هنثبّت الGo بالشكل ده. ودلوقتي بقى المفروض إن إحنا هننفّذ الخطوة دي، ولكن قبل ما ننفّذ الخطوة دي إحنا عايزين نعرف الأول النظام اللي أنت شغّال عليه هل هو باش أو زي shell. فهناخد الأمر ده كده copy وهو اللي هيعرّفنا. فأنا شغّال على النظام الزي shell، لو أنت جاب لك هنا باش يبقى أنت هتنفّذ أمر غير اللي أنا هانفّذه وهنشوف إزاي دلوقتي. يعني أنا دلوقتي زي shell فهاخد الأمر ده زي ما هو كده وهاكتبه هنا. لكن لو أنت باش، يعني لو لقيت هنا مكتوب باش بدل زي شيل يبقى هتحذف دي كده، هتحذفها وهتكتب مكانها الأمر ده. ده لو قال لك إن أنت باش. وللعلم من غير الأمر ده عشان تشغل أي أداة أنت ثبتها عن طريق جو لازم تدخل للدايركتوري اللي الأداة اتثبتت فيه عشان تقدر تستخدم الأداة. وهنيجي للأمر اللي بعده برضو نفس الكلام. لو أنت باش فهتشيل الأمر ده، وبدل زي شيل فهتشيل ده وهتكتب مكانها باش بالظبط زي ما احنا عملنا في الأمر اللي قبليه. وبعدين سورس برضو نفس الكلام، لو باش هتكتب باش. ودلوقتي بقى هنعمل جو فيرجن عشان نشوف الجو اتثبتت ولا لأ. بالشكل ده نلاقي الفيرجن بتاع الجو واتثبتت، يبقى كده احنا ماشيين تمام. فهنمسح بقى الملف اللي احنا كنا حملناه دلوقتي خلاص ملوش لازمة. وهنيجي بعد كده نثبت السي ميك، نعمل الأول أبديت زي ما احنا متعودين. بعدين هنعمل انستول للسي ميك، وبعدين هنثبت الراست. ولغة الراست مهمة عشان لو في أدوات أنت هتستخدمها والأدوات دي مكتوبة بلغة الراست فمش هتشتغل غير لو أنت مثبت الراست عندك. ولما يجيلك الأمر ده هتكتب كده رقم 1 وهتضغط انتر. وهنيجي للخطوة اللي بعد كده، ودلوقتي هنشوف الراست لو اتثبت هيقول لنا الفيرجن بتاعه. بالظبط كده هو اتثبت. هنيجي بقى كده ندخل لأول أداة من أدوات البنتريشن تيستنج، وهي أداة URL DB. ومهمتها إنها بتعمل تصفية للروابط اللي أنت بتستخرجها أو بتكتشفها بحيث ما تكونش مكررة، وكمان بيكون معاها شوية تخصيص كده. فهي أداة مهمة وهتنفعنا. نثبتها السي ميك.
ودلوقتي الأمر اللي بعد كده هننقلها عشان نقدر نستخدمها من أي مكان داخل النظام. وهنرجع كده خطوة لورا، نكتب كده الأداة عشان نشوف هي شغالة ولا لأ. اتثبتت بالشكل ده، وده الهلب بتاعها. تمام، يبقى هي كده اتثبتت. بعد كده هنثبت أداة الأرجون، وأداة الأرجون هي أداة متخصصة في اكتشاف البارامترز. فدلوقتي هننشئ لها environment مخصصة ليها، وهنبدأ إن إحنا نثبتها بالشكل ده. والأمر اللي بعد كده هننقلها عشان نقدر نستخدمها من أي مكان في النظام. دي activate للenvironment، وهنرجع كده لورا. بعدين هنكتب arjun -h. فكده يبقى هي اتثبتت. وهنيجي بقى لأداة الواي مور، برضو أداة مهمة جدا هتساعدنا في استخراج الروابط. هنثبتها بالشكل ده، وهنعمل لها الانفايرمنت بتاعتها بالشكل ده. فعلها cd way more pip install. كده احنا وصلنا للخطوة دي. الخطوة اللي بعد كده نثبت لها الريكويرمنتس أو المكتبات بتاعتها. بعدين هننقلها للدايركتوري العام عشان نقدر نستخدمها من أي مكان، ودي اكتيفيت. وهنرجع كده دايركتوري ورا ومور داش اتش. كده يبقى هي اتثبتت. هنيجي للأداة اللي بعد كده سبليستر، أداة اكتشاف السب دومينز. اس كابيتال، وهنعمل ويب 3 انستول. كده هي اتثبتت. الأداة اللي بعد كده الداير سيرش. نيجي للأداة اللي بعد كده، أداة السب اكستريم. بالمناسبة أداة السب اكستريم أنا اللي أنشأتها، وهي فكرتها إن أنت بتديها وورد ليست. تبدأ الأداة إن هي تخمن سب دومينز للتارجت اللي أنت هتديهولها. طبعا أنا عارف إن في أدوات كتير بتعمل المهمة دي، لكن أنا جربت أدوات قوية زي مثلا أداة فف وأداة دبيفاز عشان أعمل بيهم المهمة دي. لكن للأسف حتى بعد ما كنت بعدل الثريدز أو عدد العمليات اللي بتشتغل في الخلفية، برضو كان دايما بيحصل مس، أو بيحصل يعني إن في بعض السب دومينز الأداة مش بتعرف تلقطهم وبتتجاهلهم. معرفش إيه السبب بالظبط. ده اللي خلاني إن أنا أكتب أداة بنفسي عشان أعرف المشكلة منين، وكتبتها عن طريق لغة أسرع من لغة بايثون وأسرع كمان من لغة جو، وهي لغة تراست. ولغة تراست من أسرع لغات البرمجة اللي تكتب بيها أدوات. وبالفعل كان الأداء مرضي إلى حد ما. وعن نفسي يعني ما قابلنيش إن الأداة بتعمل مس أو إن هي بتتجاهل بعض السب دومينز، غير لو أنا عليت عدد الثريدز زيادة عن اللزوم.
فبيحصل وقتها المس، لكن في الأغلب هي بتشتغل معايا بدون أي مشاكل. نثبت الأداة الأول، بس هنعمل أبديت بالشكل ده. دلوقتي بعد ما ثبتنا الأداة هننقلها للدايركتوري العام عشان نقدر نستخدمها من أي مكان، وهنديها الصلاحيات اللازمة. ودلوقتي هنشوف الأداة، هنجرب نشوف هي شغالة ولا لأ. بالشكل ده هي كده شغالة وكله تمام. فهنثبت الأداة اللي بعدها، وهي طبعا أداة ال HTTPX، من أهم الأدوات. طبعا الأمر ده أنا بنفذ بيه حاجة معينة، وهي إن أنا بحذف الأداة لو هي متثبتة عن طريق الكالي لينكس، لأن الكالي بينزل لك أداة ال HTTPX ولكن مش النسخة الأصلية. عشان كده الأمر ده هيحذف لك أداة ال HTTPX اللي بينزلها لك الكالي لينكس، وهنحمل بقى دلوقتي النسخة الأصلية من الأمر ده. دلوقتي بعد ما اتثبتت هنشوف كده، نعمل داش اتش عشان نشوف الهلب. طالما ظهر الهلب يبقى هي كده اتثبتت، مفيش أي مشكلة. هنيجي للأداة اللي بعد كده، وهي أداة كراولي. طيب أداة كراولي بستخدمها كتير، لأن هي أداة بالنسبة لي أداة مهمة جدا، وبقدر بيها أجمع عدد يعني لا بأس به من الروابط. عملنا لها دايركتوري، وهندخل كده في الدايركتوري بتاعها، وهنثبت الأداة جوه الدايركتوري ده. كده الأداة اتثبتت، اتأكد كله تمام. هنيجي للأداة اللي بعد كده، هي أداة خاص URLs. الأداة دي برضو أنا اللي صممتها، هي وأداة السب اكستريم. والهدف من الأداة دي إنها تحول جميع الريكوستات اللي داخل فايل معين. يعني لو في فايل وجواه مجموعة من الروابط، فأنا ببقى عايز أحول جميع الروابط دي على أداة البيرب سويت عشان أحللها. فكتبت أداة الباس URLs. هي مهمتها إنك بتديها البروكسي بتاع البيرب سويت، وبتديها الليست اللي هي جواها الروابط، وهي بتاخد جميع الروابط اللي داخل الليست دي وتبعتها للبيرب سويت. هنثبتها بالشكل ده. كده نشغلها عشان نشوف اتثبتت تمام، اتثبتت بدون أي مشاكل. نيجي للأداة اللي بعد كده، وهي أداة الدال فوكس. ده شاف ثغرة الاكس اس. طبعا في أدوات بديلة لأداة الدال فوكس زي الاكس سترايك والاكسسور، ولكن أنا جربت الأدوات دي بنفسي، ومن وجهة نظري أنا شايف إن أداة الدال فوكس تعتبر من أفضل الأدوات في اكتشاف ثغرة الاكس اس. دلوقتي هنتأكد إن هي اتثبتت بالشكل ده. فكده هي اتثبتت بدون أي مشاكل. فاضل بقى آخر حاجتين هنا. السيك ليستس دي مش أداة، ده عبارة عن مجموعة ضخمة وكبيرة جدا من الكلمات اللي تقدر تخمن بيها، سواء كنت هتخمن على سب دومين أو على دايركتوري أو يوزر نيم وباسورد. كل حاجة ممكن تتخيلها أنت تعمل بيها روت فورسنج هتلاقيها داخل السيك ليست دي. وده الأمر اللي أنت هتحملها من خلاله.
لكن هي خلّي بالك حجمها بيكون كبير شوية، حجمها حوالي 2 جيجا أو جيجا و900 ميجا حاجة زي كده، لكن هي هتنفعك في حاجات كتير جدًا وأنت بتعمل brute forcing. أنا كنت منزّلها قبل كده، فهنيجي بقى للخطوة الأخيرة وهي إننا هنعمل installation للشهادة بتاعة الBurp Suite للنظام نفسه، مش هنعملها في المتصفح بس لأ، إحنا هنعملها داخل النظام ككل. فأول حاجة هنعملها إن إحنا هنفتح أداة الBurp Suite. بالنسبة أداة الBurp Suite أنا كنت عامل لها شرح كامل، هي وأداة الZa Proxy. لو حابب تشوف الفيديو هاسيبه في الdescription، وفي الi اللي فوق دي تقدر توصل للفيديو من خلالها. أول حاجة هنعملها عشان نصدّر الشهادة هنيجي كده نضغط على settings بالشكل ده، وبعدين هتيجي هنا وهتضغط على export. هتعلّم هنا على أول واحدة، وهتختار المكان اللي هتعمل فيه export للشهادة. أنا هاختار هنا الhome directory وهادّيها اسم كده burp.der، وهنضغط على save next close. ودلوقتي هاتأكد إن هي فعلًا اتعمل لها export للdirectory. هنلاقيها هنا بالشكل ده في الhome. هنيجي بقى كده للterminal وهننفذ الأمر الأولاني ده. لاحظ هنا أنا حددت الدايركتوري اللي هي فيه، وكمان حددت الاسم اللي هو burp.der زي ما أنا استخرجتها بالظبط. هنضغط على انتر، وآخر حاجة هنعمل كده ابديت للشهادات بالشكل ده. وبكده أخيرا احنا ثبتنا جميع الأدوات اللي احنا هنستخدمها. هننتقل بقى للخطوة اللي بعد كده، وهنشوف ازاي هنستخدم الأدوات دي بإن احنا نجمع بيها معلومات. وبعد ما نجمع بيها المعلومات نشوف ازاي نقدر نستغل المعلومات دي بإننا نكتشف ثغرة زي ثغرة ال XSS أو حتى ال SQL injection أو أي ثغرة عامة انت بتستهدفها. طيب، أول حاجة هنعملها وأنت بتعمل penetration testing على موقع معين، حاول إنك تنظم كل شيء عشان ده هيساعدك وهتقدر توصل للمعلومة اللي أنت جمعتها بسرعة بدون أي مشاكل. فأول حاجة هنعملها إن إحنا هننشئ دايركتوري كده هنسميه bug bounty بالشكل ده. خلينا نعمل clear عشان كل حاجة تبقى واضحة، وهندخل كده على الدايركتوري ده وهننشئ جواه دايركتوري تاني للتارجت اللي احنا بنستهدفه. فاحنا كنا مستهدفين شوبيفاي، فهنيجي كده نكتب شوبيفاي بالشكل ده، ندخل على الدايركتوري. واول خطوه لينا بقى عايزين نعملها السب دومين نيميريشن. فاول اداه هنستخدمها هي اداه السب ليستر اللي احنا لسه مثبتينها من شويه. نيجي نكتب، طبعا هنعدل هنا الاكزامبل دي هنشيلها وهنكتب مكانها الشوبيفاي. هنا انت هتكتب بقى الويب سايت اللي انت بتستهدفه، وانا هستخرج السب دومينز في sublister.txt. هتبدأ الأداة إنها تجمع لي السبدومينز المتاحة. كده هي جمعت لي بعض السبدومينز اللي بتكون متاحة بشكل باسيف، وبدأت دلوقتي إن هي تعمل بروت فورسنج على الدومين الرئيسي. طبعا هنا الأداة كانت بدأت إن هي كمان تعمل برود فورسنج على الدومين الرئيسي، وتبدأ إن هي تجمع وتكتشف السب دومينز للدومين الرئيسي. طيب، أولا في الريكونيسنس في حاجة اسمها باسيف وفي حاجة اسمها اكتف. ايه الفرق ما بين الباسيف والاكتف؟ باختصار، الباسيف الأداة أو الطريقة اللي انت بتجمع بيها ان انت بتروح تسأل مواقع تانية عن الموقع او التارجت اللي انت مستهدفه. دي الطريقة الباسيف، انت مش بتحتك بيها مع التارجت بتاعك مباشرة، لا انت بتروح تسأل محركات بحث او مواقع تانية عن التارجت ده وهم بيدولك معلومات عن التارجت ده. لكن في الاكتيف زي مثلا البروت فورسنج انت بتحتك مع الموقع مباشرة، بتبدأ ان انت تبعت عدد ريكوستات معينة وتبدأ تشوف الريسبونس اللي راجع لك بيكون شكله عامل ازاي، ومن خلال الريسبونس ده بتقدر تحلل اذا كان الريكوست ده فاليد او لا. فهو ده الفرق ما بين الباسيف والاكتيف. ففي الطريقة اللي فوق اللي هو جمع بيها دي هي الباسيف، انما الطريقة اللي هو كان هيكمل بيها هنا هي الاكتيف اللي هو البرود فورس. طيب، انا طبعا وقفت دلوقتي الاداة ما خليتهاش ان هي تكمل. ليه؟ عشان وقت
الفيديو، لكن انت طبعا هتسيب الاداة لحد ما تخلص خالص وتجمع اكبر قدر ممكن من السب دومينز. تمام، هننتقل للاداة اللي بعد كده اللي هي السب اكستريم، وهاخد الامر كله بالشكل ده. الامر ده انا بقول للاداة ايه؟ انا الاول بديها الوورد اللي هي هتخمن من خلالها. انا دخلت جوه السيك ليست اللي انا عليها، اللي هي بتكون فيها عدد كلمات كبير، وتبدأ الأداة إن هي تاخد كل كلمة داخل الوورد ليست دي وتجربها أو تبعت بيها ريكوست كسب دومين وتشوف إذا كان فاليد أو لأ. فهنا أنا دخلت جوه السيك ليست، وبعدين جوه الديسكفري والدي ان اس، وهنا في ليست الليست دي كويسة تعتبر لاكتشاف السب دومينز. وهاجي دلوقتي اللي هغيره هو دومين، هشيله بالشكل ده وهكتب الدومين او التارجت اللي انا شغال عليه. وملحوظه هنا في الكونكرنسي دي هي معموله عالميه، فانت لو النت عندك ضعيف او الجهاز عندك ضعيف فالافضل ان انت تخليها اقل من كده. ممكن تخليها مثلا على 10 او على 20 30، ما تزودش عن كده، عشان زي ما اتكلمنا قبل كده لو زودت عن اللي النت او الجهاز عندك يستحمله فهيحصل مس كتير، وفي بعض السبدومينز اللي الأداة مش هتقدر إن هي تكتشفهم بسبب عدد الريكوستات اللي هي مش قادرة تهندله. فاشتغل على عدد ريكوستات يقدر الإنترنت ويقدر جهازك يستحمله. الملف اللي هي هتسجل فيه البيانات اللي هي هتستخرجها هيكون اسمه sub extreme dot text. هنضغط انتر بالشكل ده وهتبدأ الأداة إن هي تجمع لي السب دومينز. أنا هوقف الأداة على كده. الخطوة اللي بعد كده المفروض إن أنا بجمع الروابط اللي أنا استخرجتها من أداة السب ليستر وأداة السب اكستريم وبجمعهم في فايل اسمه سب دومينز. بس طالما هنا جاب لي سب ليستر بالشكل ده وما جابهاش بولد بالشكل ده، يبقى معناها ان السب ليستر مش موجود او الملف ده كده مش موجود. فمش موجود ليه؟ كويس ان حصل حاجة زي كده عشان اقول لكم ايه المشكلة وتاخدوا بالكم عشان ما تتكررش المشكلة دي معاكم. وهنرجع الامر ده كده بالشكل ده. انا لما كنت عامل الاداه على داش بي اللي هو داش بروت فورس كده، المفروض ان انا كنت استنى لحد ما الاداه تخلص وما اقطعهاش في النص، عشان لما بتقطعها في النص كل النتائج اللي هي طبعتها بتروح ومش بتتحفظ. فبالتالي انا دلوقتي يا اما استنى لحد ما هي تخلص البروت فورسنج تماما، يا اما ان انا من البدايه اشيل خالص البروت فورس او داش بي دي اشيلها بالشكل ده وهضغط على انتر كده. هو هيستخرج لي النتائج من غير البروت فورسنج. اوقات الاداة بتجيب اخطاء زي كده، فعادي هي كده كده مش بتاخد وقت طالما شلنا الداش بي فمش هتاخد وقت. والخطأ ده غالبا بيكون من ضعف في الانترنت. فاحنا هننفذ كده الامر تاني. كده الاداة خلصت واستخرجت جميع السب دومينز. فهاجي بقى واجمع النتائج اللي بأداة سب ليستر والنتائج اللي طلعتها السب اكستريم وهنحطهم في فايل جديد اسمه سب دومينز عن طريق طبعا أداة اليو ار ال دي دي بي دي اللي احنا كنا ثبتناها. بس طبعا بنفصلهم بالبايب لاين دي، والعلامة دي معناها ان هي هتستخرج النتائج بتاعتهم هما الاتنين في الملف اللي هو اسمه سب دومينز. نضغط انتر بالشكل ده وبعدين نيجي كده عشان نشوف النتائج بتاعت السب دومينز بالشكل ده دوت تكست. وهنعمل كده بايب لاين، بعدين دبليو سي انتر، اكتب قبلها كات. ده امر استعراض الملف بتاع السب دومينز. وبايب لاين ودبليو سي ده عشان يقول لي عدد السطور اللي داخل السب دومينز. فهنا بيقول لي معاك 305 سطر، يعني 305 سب دومينز. فدلوقتي هنروح للخطوة اللي بعد كده، ان احنا هنستخدم اداة ال HTTPX عشان تستخرج لنا السب دومينز الفاليد او السب دومينز اللي شغالين، لان مش كل السب دومينز اللي احنا استخرجناهم شغالين، في بعض منهم بس هو اللي شغال. فمهمة اداة ال HTTPX ان هي تطلع لي السب دومينز اللي شغالين وهتحفظها لي في تكست اسمه valid subs.txt. وهنا عملنا عدد الثريدز على 60، طبعا دي انت ممكن تغيرها. وهنا بقول له الام سي 200، يعني انا عايز الريكوست الستاتس كود بتاعه 200 فقط، يعني بمعنى اصح السب دومين الفاليد او الشغال. فهنضغط على انتر. زي ما احنا شايفين اداة ال HTTPX طلعت لي بس بعض السب دومينز اللي بعد ما كان عددهم 305 سب دومين
وحاجة برضه حابب إن أنا أوضحها، أداة الHTTPX أو أي أداة تاني وارد جدًا إن هي تغلط، فدايمًا الأفضل إن أنت تكون manual، تكون شغال بإيديك، ما تعتمدش على الأدوات بشكل كامل لإن الأدوات بتغلط. بس طبعًا لو عدد الsubdomains كبير، يعني أكبر كمان 305 ده أصلًا عدد قليل جدًا، في أعداد بتبقى أكبر من كده بكتير، فطبعًا هيكون صعب إن أنت تشتغل manual. ممكن تحاول إن أنت تقلل عدد الthreads، لإن زي ما قُلنا لو الإنترنت فيه مشاكل، فعدد الthreads الكبير هيعمل معاك مشكلة، وهيتجاهل بعض الريكوستات اللي المفروض تكون سليمة وvalid. طيب في الخطوة اللي بعد كده طبعًا إحنا قُلنا إن عدد الsubdomains المفروض اللي أنت بتستخرجهم بيكون أكبر من كده بكتير، فإحنا بس على سبيل التجربة معنا عدد بسيط. فالخطوة اللي بعد كده المفروض إن أنت بترجع للscope عشان تشوف إيه الsubdomains اللي خارج الscope وما ينفعش إنك تشتغل عليهم، عشان ما تعملش عليه test بالغلط، وأنت غير مسموح ليك إن أنت تعمل عليه test. فخلونا كده نرجع للscope ونشوف إيه الsubdomains اللي كانوا خارج الscope. هنا لو لاحظنا هنلاقيه بيقول لك إن الcdn.shopify.com خارج الscope، كمان academy.shopify وأي حاجة .email.shopify وlive chat وinvestors وcommunity، كل دول خارج الscope وما ينفعش إن أنت تكتشف فيهم ثغرات وما ينفعش إن أنت تشتغل عليهم. طبعًا هم هنا يعني إحنا نقدر نشوف بعدين الsubdomain اللي إحنا بندوّر عليه إذا كان من ضمنهم والّا لأ ونشيله، لكن لو كان العدد أكبر من كده فبيكون الصح إن أنت تعمل إيه، بيكون الصح إن أنت تفتح الملف بالشكل ده، وهنا هتضغط على control F وهتكتب هنا الsubdomain اللي أنت بتدوّر عليه، ولو هو موجود هنا هيجيبه لك على طول وهتمسحه، وكذلك في باقي الsubdomains اللي هي out of scope. هنيجي للخطوة اللي بعد كده وهي إننا هنستخدم أداة الwaymore، أداة قوية مهمتها إن هي بتروح بشكل passive تجمّع لك جميع الروابط للtarget اللي أنت بتhunt عليه من مواقع مختلفة زي archive.org ومواقع تانية مختلفة. طيب عشان تفهم الفكرة، في مواقع زي موقع مثلا archive.org، الموقع ده مهمته إن هو بيروح لموقع مثلا زي فيسبوك أو موقع شوبيفاي أو أي موقع أونلاين، ويبدأ إن هو يتصفح الموقع ده بالكامل ويحتفظ بجميع الروابط دي عنده في الموقع أو الداتابيز بتاعته. وده بيكون مهم لينا إحنا كمختبرين اختراق لأنه بيسهل علينا عملية جمع الروابط، فهي من أهم الأدوات في عمليات الريكونيسانس. فهنيجي ناخد الأمر ده كده كله كوبي وهنكتبه هنا بالشكل ده. فهنا أنا بقول له إيه، بقول له cat valid subs text اللي هو الملف اللي جواه جميع الروابط دي، وبعدين بقول له كده بايب بمعنى إن أنا بقول له إن أنت هتنفذ لي أمر معين على الفايل ده. البايب لاين معناه كده، والأمر اللي هو هينفذه على جميع السبدومينز اللي جوه الفايل ده هو الأمر بتاع way more، وهتسيب كل حاجة زي ما هي كده وهيستخرجها في ملف way more urls.txt. وكمان أنا هنا بحدد له الرابط اللي هو هيستخرجها، ممكن ما تحددلوش أصلا status كود معين، ممكن تقول له هات لي كل الروابط وأنا أستخرج بنفسي الروابط الفاليد أو اللي مش فاليد، وده بصراحة اللي أنا برجحه. ولكن أنا في الخطوة دي أنا عامل الماتش كود أو الماتش ستيتس كود على 200 عشان الخطوة دي بالذات بتاخد وقت طويل لأنه بيجمع لك عدد روابط مهول. عشان كده أنا اختصرت وقلت له هات لي بس اللي الستيتس كود بتاعه 200 عشان يكون أسرع، لكن أنت في الطبيعي خليه يجمع لك كل الروابط وأنت بعد كده اشتغل عليهم. فأنا دلوقتي بقى هشغل الأداة وهسيبها كده شغالة وهرجع لكم لما تخلص لأن هي تاخد وقت. الأداة قعدت حوالي من ساعة ونص لساعتين. فلو جينا دلوقتي عشان نشوف عدد الروابط اللي الأداة جمعتهم، هنلاقي إن عدد الروابط 20,723، وطبعا ال20,000 رابط دول الأداة جمعتهم بشكل باسف، وإحنا كنا اتكلمنا من شوية يعني إيه باسف. فالخطوة اللي جاية بعد كده إن إحنا هنحذف الروابط المكررة داخل الفايل. فهنيجي كده نروح للأمر اللي بعده. بكده ده الفايل الجديد، فعشان أستعرضه وأشوف دلوقتي فيه كام سطر،
فهلاقيه كده هو شال الروابط المكررة وبقت 12242 رابط غير مكرر. هنيجي للخطوة اللي بعد كده إننا هنبعت جميع الروابط دي لأداة البرب سويت، وأداة البرب سويت هتبدأ بنفسها إنها تدخل على كل رابط، تبدأ كمان إنها تعمل كراولنج أو إنها تستعرض كل رابط وتجيب كمان الروابط اللي جوه كل رابط. فبالتالي عدد الروابط كمان هيزيد عن عدد الروابط اللي انت شايفه قدامك ده، وهتقدر ان انت تكتشف حاجات اكتر من كده بكتير. فالخطوة اللي جاية اللي هي هنستخدم فيها أداة الباس يو ار ال، هروح دلوقتي على الويندوز عشان اللي شغالين معانا على الكالي اللي داخل الويندوز اللي هو التيرمينال اللي ثبتناه من شوية. هوضح حاجة معينة وبعدين هنرجع نكمل هنا تاني في نظام الكالي لينكس. لو انت بتستخدم الويندوز ومثبت الكالي على الويندوز بالشكل ده، فكل اللي عليك ان انت هتيجي وتفتح الباور شيل بالشكل ده، وهتكتب هنا ib config، وهتدور في وسط الايبيهات دي على ال WSL، وهناخد الاي بي اللي هنا اللي هو الاي بي فيرجن 4. هتاخد الاي بي ده كده كوبي، هتعلم عليه بالشكل ده، هتضغط على انتر عشان ياخد الاي بي كوبي، وهنقفلها بالشكل ده. هنحفظ الاي بي هنا في اي مكان. والخطوة اللي بعد كده هنيجي نكتب هنا في خانة البحث فاير وول، وهندخل على الويندوز ديفندر فاير وول بالشكل ده، وبعدين هنيجي نضغط على تيرن ويندوز ديفندر فاير وول اون اور اوف، وهنعمل هنا تيرن اوف وهنا كمان تيرن اوف، وهنضغط على اوكي. والخطوة اللي بعد كده هنيجي لأداة البيرب سويت، وهنضغط هنا على السيتنج، ومن هنا هنعمل edit للبروكسي، هنعدل البروكسي. ودلوقتي عايزين نغير الاي بي نخليه بيلسن على الاي بي اللي احنا لسه واخدينه كوبي من الباور شيل. فعشان نتأكد هنيجي كده نشوف الاي بي هنا هنلاقيه 172 28 224 1. فهنيجي نضغط كده على edit، ومن هنا هنختار نفس الاي بي، وهنا نخلي البورت حاجة مختلفة، نخليه مثلا 4 5 بالشكل ده، ممكن تخليه أي حاجة تاني مفيش مشكلة. نضغط على أوكي وبعدين نعلم عليها علامة صح بالشكل ده. الخطوة اللي بعد كده أنت هتيجي على التارجت من هنا وهتضغط على سكوب، وهنضغط على اد، وهتضيف السكوب اللي انت شغال عليه اللي هو shopify.com، وهنضغط على اوكي. ومن هنا هتكتب جميع السب دومينز اللي انت عايز تعمل لها استثناء عشان هو ما يبدأش ان هو يعمل عليها كراولينج، زي مثلا كان academy.shopify و cdn.shopify. كل ده انت هتكتبه هنا، هتجيب جميع الاوت اوف سكوب وهتضيفهم هنا بالشكل ده، وبعدين هنرجع تاني على الداشبورد، وبعدين هنيجي هنوقف هنا السكان، وهنعمل احنا نيو لايف تاسك جديد. هنختار من هنا اللايف باسيف، ومن هنا هنختار all items، ومن هنا هنختار السويت سكوب، وهنضغط على next من هنا وسيف. وبكده اللايف باسيف شغال معانا وجاهز ان هو يستقبل الرابط اللي انا هبعتها له من الفايل اللي متسجل جواه الرابط. فالخطوة اللي بعد كده المفروض إن إحنا هنيجي من أداة الباس يو ار ال، وهنبعت جميع الروابط اللي إحنا استخرجناها من أداة الواي مور يو ار ال داخل البربر سويت. فهنعمل هنا تجربة من الويندوز وهنشوف ده بيحصل إزاي. فهنشغل أداة الباس يو ار الز بالشكل ده، وداش بي عشان أديها البروكسي. فدلوقتي هنجيب البروكسي اللي إحنا كنا واخدينه كوبي هنا بالشكل ده، وهنكتبه كده ونقطتين فوق بعض، والبورت اللي احنا كنا فاتحينه في البرب سويت اللي هو 4 5، وبعدين داش ال، وهديله الليست. دلوقتي انا عامل ليست وكاتب جواها موقع شوبيفاي، الليست يو ار ال دوت تكست كتجربة بس. فهنيجي نشغل البرب سويت هنا، وهنيجي هنا وهنضغط على انتر، فهنلاقيه هنا بيقول لي ان الستاتس كود 200، وهو فعلا بعت ال URL اللي كان داخل التكست ده داخل البرب سويت بالشكل ده. ودلوقتي اقدر ان انا ابعت جميع الروابط اللي موجودة معايا في اي ليست داخل اداة البرب سويت واعمل عليها باسيف سكان بالشكل ده. هنروح بقى دلوقتي نكمل الخطوات على الكالي لينكس. دلوقتي من الكالي لينكس هنيجي كده برضو على البرب سويت،
وهنعمل نفس الخطوات. هنيجي هنا في الsetting، ولكن هنا أنت مش مضطر إن أنت تغيّر الIP، ممكن تسيب كل حاجة زي ما هي. فأنا هاسيب كل حاجة زي ما هي وهاقفل كده، وهاجي للخطوة اللي بعد كده هاضيف الtarget اللي أنا شغّال عليه، وهاجي هنا أحذف الlive passive ده، وهاعمل live task جديد، أعلّم هنا وall items، وبعدين هاختار الsweet scoop، ومن هنا هاضغط على أوكي بالشكل ده. ودلوقتي الBurp Suite جاهز إن هو يستقبل منّي طلبات. فهاجي للأمر اللي بعد كده، وهاشغّل أداة الpass URL على نفس الIP والport اللي أنا كنت فاتحهم في الBurp Suite، ودلوقتي ادّيته الunique URL اللي إحنا جبناها من هنا، وهنضغط على أوكي بالشكل ده، وهتبدأ الأداة إن هي تبعت بالشكل ده جميع الروابط للBurp Suite. وهو هنا شغال بيعمل عليها passive crawling عشان يجمع لي أكبر قدر ممكن من المعلومات. فأنا دلوقتي هاسيب الأداة تبعت روابط للBurp Suite وتعمل عليها passive scan، وهارجع لكم تاني نكمل بقية الخطوات. يستحسن إن أنت تقلل عدد الثريدز عن طريق إن أنت هتكتب داش تي وتقلل عدد الثريدز. هو في الطبيعي الأداة بتشتغل على 10 ثريدز، فأنت ممكن تخليها مثلا 5 ثريدز، وكمان تكون عامل حسابك وقافل أي حاجة تاني جنب الأداة عشان ما تقابلكش أي مشكلة والأداة تفريز أو تضطر إن أنت تراستر وتضيع عليك الشغل اللي أنت بتعمله. طيب دلوقتي أنا وقفت الأداة عشان أكمل تصوير، لكن أنت خليها تكمل لحد النهاية، لحد ما تخلص جميع الروابط اللي داخل الملف وتحولهم داخل أداة البيرب سويت عشان تعمل لها باسيف كراولينج. وبعدين هننتقل للخطوة اللي بعد كده، وهي إننا نجمع الدايركتوريز والملفات المخفية داخل الموقع. كل موقع بيكون ليه ملفات ودايركتوريز مخفيين، محدش بيقدر إن هو يأكسس عليهم ويوصل لهم. فأنت بتبدأ إن أنت تخمن أسامي الفايلز دي، ولو خمنت صح وفتحت فايل معين ممكن يوصلك لحاجات مهمة في الموقع تكون كريتيكال. فدي بتكون من أهم الخطوات، وأنسب أداة تعمل معانا المهمة دي هي أداة الداير سيرش. ولو لاحظت هنا إن في أوامر كتير أو فلاجز كتير أنا بديها لأداة الداير سيرش، وهنعرف دلوقتي كل حاجة منهم. فخلينا ناخدها كده كوبي على التيرمينال، ومن هنا هنفهم كل فلاج منهم. أول حاجة طبعا أنا بقول لها داش يو عشان أديها التارجت اللي أنا هشتغل عليه. دلوقتي أنا هغير التارجت ده وهخليه شوبيفاي اللي هو التارجت اللي أنا شغال عليه، وبعدين بقول لها على جميع الاكستنشنز اللي هي تدور عليها. الاكستنشنز دي بتكون خطر ان اي حد يقدر يوصل لها، يعني مثلا بيكون ملف conf أو .config أو .back أو backup. كل حاجة من الextensions دي بيكون احتمالية إنها تكون خطر تكون كبيرة. فأنا باخلّي الأداة تدوّر على جميع الextensions دي، وبعدين باقول لها full URL عشان تجيب لي الURL كامل، وبعدين بادّيها delay 10 هنا عشان الWAF ما يمسكنيش، والtime out كمان عشان لو الإنترنت عندي فيه مشاكل. ومن هنا بادّيها -p، وبادّيها الproxy بتاع الburp suite عشان كمان عايز أحوّل الملفات اللي هي هتكتشفها على الburp suite. فهنا لو أنت من الويندوز هتكتب الIP اللي إحنا كنا أخدناه copy اللي هو بتاع الWSL، وهنا كمان بتكتب الport اللي بنفتحه في الburp suite. ومن هنا باقول لها الrandom agent برضه حاجة عشان الWAF، ومن هنا بتقول لها على عدد الثريدز اللي هي هتشتغل بيه. ودلوقتي باقول لها -w، ومن هنا بقى بتدّيها الword list اللي هي هتبدأ إن هي تخمّن من خلالها. فإحنا كنا محمّلين الcheck lists، وجوّه الcheck lists في الdiscovery وبعدين الweb content وبعدين الcombined words. دي list ممتازة في عملية الdirectory enumeration. ودلوقتي باقول لها كمان هتستخرج النتائج في ملف اسمه hidden files. فدلوقتي خلّينا بقى نغيّر الحاجات اللي إحنا عايزين نغيّرها. أول حاجة هنغيّر عدد الthreads، مثلًا هنخلّيها على 50 عشان ما يحصلش مشاكل، وعشان كمان سرعة الإنترنت. لو أنت عندك سرعة الإنترنت وسرعة الجهاز تتحمّل أكتر من كده،
زودها عن كده براحتك، لكن انا عشان برامج التصوير وبرامج تانية انا مشغلها في الخلفية، فانا هقلل عدد الثريدز عشان ما يحصلش مشاكل. وبعدين هنسيب هنا البروكسي هسيبه زي ما هو، لان انا هو ده البروكسي اللي انا عامله في البيرب سويت. وحاجة كمان هنغيرها وهي طبعا التارجت بالشكل ده، وبعدين هنضغط على انتر. وبعدين أنت بتسيب الأداة تشتغل كده وتبدأ إن هي تخمّن ال128,000 كلمة دي على الtarget اللي أنت شغّال عليه، وكمان بتدوّر على جميع الextensions دي داخل الtarget، ولو لقيت حاجة هتسيّفها لك في الملف اللي اسمه hidden files. فدلوقتي أنا هاوقّف الأداة عشان نكمّل باقي الشرح. هنيجي بقى للخطوة اللي بعد كده واللي أنا باشوفها من أهم الخطوات، وهي أداة Crowley. أداة كراولي زي أداة كاتانا بتبدأ تدخل للتارجت اللي أنت بتديه لها، تبدأ إن هي تتصفح التارجت ده، وكل ما تلاقي رابط تدخل ليه، كل ما هتلاقي رابط تدخل ليه لحد ما تستعرض لك جميع الروابط داخل الموقع اللي أنت بتديه لها. لكن أداة كراولي مش بتتيح ليك إن أنت تديها بروكسي عشان تحول جميع الطلبات أو جميع الروابط اللي هي بتدخل لها لأداة البيرب سويت. فالحل دلوقتي يا إما تستنى لحد ما الأداة تخلّص خالص، وبعدين تبدأ إن أنت تاخد الtext اللي جواه جميع الروابط اللي هي جمعته وتبدأ تبعته للبيرب سويت، أو يا إما هتعمل الخطوة اللي إحنا هنعملها دلوقتي، إن إحنا هنخلّي التيرمينال اللي إحنا شغالين عليه يحوّل جميع الريكوستات لبروكسي معيّن. وطبعًا هنا هنكتب البروكسي بتاع البيرب سويت، لو أنت في الويندوز طبعًا هتكتب هنا البروكسي اللي هو بتاع الWSL. فهنيجي أول حاجة هنكتب الأمر الأول بالشكل ده، وبعدين الأمر اللي بعد كده، وآخر أمر معانا. ودلوقتي التيرمينال دلوقتي اللي إحنا شغالين عليه أي request جواه هيتبعت لأداة البيرب سويت. فهنيجي ناخد الأمر بتاع أداة كراولي، هنيجي هنا هنغيّر الtarget وهنخلّيه الموقع اللي إحنا شغالين عليه اللي هو shopify.com. وهنا كمان أنا مدّيها user agent لmozilla عشان الWAF والtime out والdelay، ومدّيها كل حاجة جاهزة. لو أنت عايز تغيّر أي حاجة من دول بتبدأ إن أنت تغيّر، عايز تبطّئ الأداة شوية هتبطّئها، عايز تسرّعها هتسرّعها. فهنيجي دلوقتي لأداة الBurp Suite وهنفتح الterminal بالشكل ده. لو جينا كده ضغطنا على enter فهنلاقي هنا زي ما أنتم شايفين عمّال يعمل crawling للموقع بالكامل، وجميع الروابط بيبدأ إن هو يتصفحها بالشكل ده. وهنسيب أداة crawly شغالة والBurp Suite بيعمل passive crawling، وهنروح كده للفايرفوكس وهنفعّل الBurp Suite على الport 8080. ومن هنا هتبدأ بقى إن أنت تدخل على الtarget اللي أنت شغال عليه اللي هو موقع shopify، وتعمل عليه account وتبدأ تتصفح كل حاجة جوّه الموقع. وأداة الBurp Suite في الخلفية بتجمّع كل الريكوستات اللي أنت بتعملها على الموقع هنا بالشكل ده. اللي حصل دلوقتي إن أداة كراولي طبعًا لإن هي بتحوّل جميع الريكوستات والBurp Suite بيعمل passive scan وكمان مشغّل برامج في الخلفية غير برامج التصوير، فكل ده اتسبب إن الجهاز عمل freeze. فأنت المفروض اللي هتعمله إن أداة كراولي هتسيبها شغّالة في الخلفية، وبعدين هتيجي على الفايرفوكس بالشكل ده، ومن هنا هنفعّل الBurp Suite وهتبدأ إن أنت وأداة كراولي شغّالة هتدخل على الtarget اللي أنت شغّال عليه اللي هو موقع shopify أو أيًا كان الtarget اللي أنت شغّال عليه. وهتبدأ إن أنت من هنا هتعمل هتسجّل في الموقع، وهتبدأ إن أنت تتصفح الموقع، وأداة الBurp Suite شغّالة في الخلفية بتلقط جميع الريكوستات اللي أنت بتعملها. ودي خطوة لازم تعملها، اوعى تكتفي بالأدوات اللي أنت بتستخدمها، لازم إن أنت تتصفح الموقع بنفسك، تبعت جميع الريكوستات على أداة الBurp Suite عشان فرصتك إنك تكتشف parameters كتير وروابط كتير تكون أفضل، وفرصتك إنك تلاقي ثغرات بتكون أفضل بكتير. بعد بقى الكم الهائل من البيانات اللي أنت جمعتها تبدأ إن أنت طبعًا أداة الBurp Suite المفروض إن هي كانت بتسجل كل حاجة أنت بتبعتها عليها، سواء كانت الروابط اللي أنت جمعتها أو الروابط اللي أنت تصفحتها بنفسك من المتصفح أو أداة كراولي. فهتبدأ بعد كده تروح على
خانة التارجت، وبعدين هتروح على السايت ماب، ومن هنا هتلاقي ان دي جميع الريكوستات اللي الاداة استقبلتها. فهتيجي هنا وهتعمل كده كنترول A عشان يحدد جميع الروابط اللي هنا. بعد ما هتعمل كده هتيجي بقى على الخطوة اللي بعد كده، واننا هننشئ دلوقتي فايل اسمه verb results، وهنكتب جواه هنا جميع الروابط. هنضغط هنا على كليك يمين، وأول حاجة هتضغط على copy selected URLs، وهتيجي تكتبها هنا كنترول شيفت في عشان ينسخها كلها. وبعدين هنيجي هنا على أداة البيرب سويت مرة تاني، وهنضغط كليك يمين، وهنختار هنا الخيار اللي بعده على طول اللي هو copy links and selected items بالشكل ده، وهيحمل هنا هياخد جميع الروابط. هنرجع تاني وهنعمل هنا كنترول شيفت في، بعد كده هنضغط على كنترول او انتر، وبعدين كنترول اكس، ودلوقتي بقى معانا الفايل ده فيه جميع الروابط. فنيجي للخطوة اللي بعد كده، هنستخرج جميع البارامترز اللي داخل الروابط ونحطهم في ملف خارجي. ودلوقتي لو جينا كتبنا كات verb dash params pipeline WC عشان يقول لنا كم عدد الروابط، فهنلاقيها 30,357. فهنيجي للخطوة اللي بعد كده، وهي إننا هنشيل الروابط المكررة. فهنيجي وهنكتب الأمر ده، فهنشوف دلوقتي ال parameters pipeline WC، فهنلاقي إن أنت دلوقتي معاك 2535 رابط غير مكرر. طبعا أنت هيكون معاك روابط أكتر من كده بكتير، ولكن أنا عشان كنت بوقف كل شوية عشان طبعا الشرح، فعدد الروابط كان أقل. فدلوقتي كل رابط من ال 2500 رابط دول فيه بارامتر، وكل بارامتر من البارامترز دي المفروض إن أنت تختبرها بنفسك وتشوف إذا كانت مصابة بثغرة زي ال XSS أو السيكوال انجكشن او لا. فهنيجي للخطوه اللي بعد كده، وهي اداه الارجون. واداه الارجون مهمتها ان هي بتكتشف البارامترز اللي مخفيين داخل الروابط. فهنا انا كاتب امرين. الامر الاول هي هتشتغل على الفايل اللي هو الهيدن فايلز اللي احنا كنا المفروض نجمعه من الداير سيرش. طبعا انا كنت وقفت الاداه، لكن انت المفروض كنت جمعت جميع الروابط من الداير سيرش، وبعدين بتسلمها لاداه الارجون عشان تكتشف البارامترز المخفيين داخل الروابط دي. وبعدين الامر اللي بعد كده هتخلي الاداه تشتغل على الروابط اللي هي البيرب ريزلتس بالشكل ده. هنيجي ناخدها كوبي وهنكتبها هنا في التيرمينال. فدلوقتي اداه الارجن هتدخل جوه كل الروابط بتاعه البيرب ريزلتس اللي احنا كنا جبناها، وهتبدا ان هي تدور على بارامترز مخفيين داخل كل رابط من الروابط دي، وبرضه هتحوله على البروكسي ده اللي هو البروكسي بتاع البيرب سويت. ولو اكتشفت اي بارامتر مخفي هتسجله لك في الملف اللي اسمه hidden params.txt. وطبعا الخطوه دي بتاخد وقت، فانت هتشغل الاداه زي كده وهتسيبها بقى هي شغاله تجمع، وهتفتح انت تيرمينال جديد وهتبدا بقى تشتغل على الدال فوكس عشان تكتشف ثغرات في الروابط اللي انت جمعتها. هنيجي دلوقتي للتيرمينال الجديد وهندخل لنفس الدايركتوري اللي كنا فيه. ودلوقتي أداة الدال فوكس هتشتغل على جميع الروابط اللي جوه البارامترز دوت تكست، والفلاج اللي هو الداش داش واف فيجن دي عشان يتخطى الواف، وبرضو اليوزر ايجنت عشان يتخطى الواف. فهنا اليوزر ايجنت مكتوب مرتين، فهنمسحه بالشكل ده. ولو هتلاحظ هنا كمان في داش بي، وانا مديله كده بيلود معين. هنشوف دلوقتي البيلود ده عباره عن ايه. فهنيجي دلوقتي في الفايرفوكس وهتكتب هنا xss.report. الموقع ده بيسمح لك ان انت تكتشف ثغرات البلايند XSS، وهتعمل فيه تسجيل بالشكل ده. دلوقتي بعد ما سجلنا في الموقع هتروح هنا على XSS بيلود بالشكل ده، وهتاخد من هنا أي بيلود أنت عايز تجرب بيه. فأنا كنت واخد البيلود ده كوبي، وبعدين بتيجي هنا على أداة الدال فوكس، وهنا أنت بتكتب البيلود ما بين السنجل كوتيشن، يعني من أول هنا لحد هنا كده كل ده.
هو البيلود اللي أنا كنت واخده من هنا، ولو في أي ثغرة blind XSS هتوصل لك هنا في الXSS report هتسمع معاك هنا. طبعا أنا ثغرة الXSS blind كنت شرحتها بالتفصيل، وهسيب رابط الفيديو اللي كنت شرحتها فيه في الديسكريبشن. وبعد كده بقول له ان انت لو في اي نتائج هتستخرجها لي هنا في الدال فوكس دوت تكست، وكمان بقول له داش داش ديب دوم اكس اس اس عشان يكتشف لي الثغرات بتاعه الدوم اكس اس اس. وهنا انا بقول له البروكسي بتاع البيرب سويت عشان لو اكتشف اي حاجه يحولها لي على البيرب سويت وابدا انا احللها بنفسي بس. وبكده بضغط على انتر واسيب الاداه تشتغل بالشكل ده. طبعا انت دلوقتي بتسيب اداة الدال فوكس ان هي تكتشف ثغرات في الروابط اللي انت مديها لها، وتبدأ بقى ان انت تشتغل في باقي الروابط انت بنفسك، تبدأ تكتشف انت بنفسك. الادوات مش هتكتشف لك كل الثغرات، لازم انت بنفسك تدور في الروابط اللي انت بتجمعها. وكمان لو انت بتستهدف ثغرات تانية زي مثلا السيكوال انجكشن، فبتبدأ تشغل اداة زي السيكوال ماب تديها برضو الروابط دي. وكده يكون الدرس انتهى. احنا دلوقتي عرفنا المنهجية اللي انت المفروض بتتبعها بالشكل ده عشان تكتشف الثغرات. طبعا لو عايز بقى تزود ادوات تاني او عايز تزود بعض التكنيكس المختلفة، الحاجات اللي احنا طبعا وقفناها هنا انت هتسيبها تكمل وكمان هتزود عليها عشان يكون معاك اكبر قدر ممكن من البيانات. وكل ما تجمع بيانات اكتر كل ما كانت نسبة انك تلاقي ثغرة اكبر بكتير. أتمنى يكون كل شيء واضح، وما تنساش أهم حاجة ما تعتمدش على automation tools، وحاول إن أنت تشتغل بإيديك عشان فرصة إنك تلاقي ثغرة وأنت بتهند مانيوال بتكون أكبر بكتير من إنك تشتغل بأدوات، لأن بالطبيعي أنت لما بتستخدم أداة معينة فغيرك بيكون استخدمها قبل كده، وممكن الثغرة اللي أنت هتكتشفها تكون duplicated أو حاجة زي كده. فأنت خلي بالك واشتغل مانيوال بجانب الأدوات عشان فرصتك تكون أكبر في إنك تكتشف ثغرات. لو عندك أي استفسار سيبهولي في التعليقات. إن شاء الله بداية من الدرس القادم نبدأ إن احنا ندخل في ثغرة السيكوال انجكشن عشان نشرحها بالكامل، وهنبدأ نحل عليها لابات. وإن شاء الله بعد ما خلصنا هيكون لينا لايف هاكينج تاني، فيديو تاني غير ده عشان نشوف التكنيكس المختلفة اللي هتساعدنا في اكتشاف الثغرات. وأشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم.